كده مع بعض نشوف المقادير بتاعه المانجاونه بتاعتنا الهايله الخطيره اللي انتوا شفتوها دي. معانا هنا بقى كيلو دقيق زي ما انتوا شايفين، حاطينه في بوله او في طبق كبير كده. اهم حاجه يكون الطبق كبير عشان لما تيجي تسيب العجينه تخمر ما تطلعش بره وتبهدلك الدنيا. معانا هنا بقى المكونات 4 بيضات زي ما انتوا شايفين. معايا هنا كوبايه زيت، نص كوبايه سكر، معايا زبديتين صغيرين او ممكن بدل الزبديتين الصغيرين تبقى زبديه كبيره. معايا هنا معلقه كبيره او معلقه ونص زبده او سمنه جنه او سمنه بلدي حسب ما اللي يتوفر عندك اعملي، هي كل حاجه هتبقى تمام وهتمشي معاكي وهتظبط معاكي. هنا بقى معايا كيس بيكنج باودر، وهنا معايا ذره ملح، هنا بقى ومعايا معلقه عسل نحل. تمام. هنا بقى اول حاجه هندوب الخميره. معانا كيس خميره فوريه زي ما انتوا شايفين الشكل ده. اي نوع خميره بقى تكون انت عاملاها اختبار وتشوفي هتعملي ايه. معايا نص كوبايه ميه دافيه، هنزل كده بالخميره على نص كوبايه الميه الدافيه، وهنزل عليهم بمعلقه سكر. انا هاخد شويه سكر من هنا لان انا كنت مزوده عامله حساب الخميره، هقلبهم كده في بعض وهسيبهم يخمروا على بال ما نعمل ونضيف بقيه المكونات على الدقيق. تمام اهو. نسيبها بقى تعمل الاختبار بتاعها كده على جنب ونشوف احنا هنعمل ايه. نجيب بقى هنا نشيل الحاجه دي. معانا هنا بقى كيلو دقيق زي ما قلت لكم. هنزل اول حاجه على كيلو الدقيق ال4 بيضات اهو. تاني حاجه هنزل بكوبايه الزيت. الكلام ده كله هنقلبه مع بعض في الاخر، انا عشان بصور بايد واحده مش مالكه. هنزل بمعلقه الزبده او السمنه زي ما قلت لكم حسب ما متوفر عندكم يعني. وهنزل بنص كوبايه سكر. هنزل بذره الملح زي ما انتم شايفين كل المكونات على بعض اهو. وهنزل بالكيس البيكنج باودر. عايزه تحطي الدقيق، البيكنج باودر، السكر، الملح الاول وتخلطي ماشي. عايز تحطي كده كله كده على بعض برضو عادي، كده كده المكونات كلها هتندمج مع بعض. هنزل بقى كده بالزبديتين. لو انت ما عندكيش زبديتين حطي زبديه واحده كبيره، انا كان متوفر عندي زبديتين. هننزل بقى بمعلقه العسل النحل اهو كده، اعملها بس بصبعي كده. وهبدا ان انا اقلب المكونات دي كلها في بعضها كده. انا هسيب المعلقه بقى وهبدا ان انا اقلب بايديا. هبدا كده بقى اقلب بايديا كل المكونات كده في بعض زي ما انتم شايفين. هندمجهم كلهم في بعض وهوريكم. وزي ما انتم شايفين كده لسه مستمريه برده في العجن وسايبه الخميره تخمر. الخميره بس تخمر معايا وهقوم نازله على طول عندي على المكونات بتاعه المانجاونه وهوريكم هتبقى منظرها عامل ازاي بعد العجن. اهو الخميره بتاعتنا يا جماعه خمرت زي ما انتم شايفين بالشكل ده. شايفين الخمران بتاعها، لو سبتها تخمر اكتر كمان بس انا هستكفي بكده. هي كده معايا اللي احنا بنعملها بس الاختبار بنشوف الخميره هتبقى ناجحه ولا لا. هنزل بقى كده هنزل كده بقى على العجينه بتاعتي وهفضل اقلب لغايه لما العجينه تبقى طريه في ايدي وحلوه، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. شايفين يا جماعه بتتلزق ازاي؟ طبعا ما تخافوش من التلزقه دي، استمروا في العجن بتاعها وهي هتظبط معاكم وهتبقى تمام. كمان انا قلت بس قلت اوريكم التلزقه بتاعتها. اول ما تشوفوها كده ما تخافوش ولا اي حاجه ولا تقولوا العجينه باظت لا، افضلوا بس استمروا كده. واللي انت عايزه تشيليها من الطبق وتعجنيها على رخامه عندك نظيفه على شويه دقيق اعجني، بس انا هستكفى بالعجن في الطبق. هكمل كده عجن واوريها لكم. زي ما انتم شايفين العجينه بقت زي الملبن معايا اهو. شايفين بقى انا فضلت اعجن فيها. شايفين ما شاء الله طريه ازاي وجميله معايا اهو. شايفين العجينه اهو. انا بقى هجيب شويه زيت. انا هجيب العجينه كده هاخدها في ايدي وهدهن الطبق شويه زيت كده عشان احط العجينه ومن فوق ومن تحت كده. هسيبها بقى تخمر واغطيها بحاجه. عايزه تسيبها ليله كامله تخمر كده اهو بالشكل ده زي ما انتم شايفين. تسيبها ليله كامله تخمر. لو انت عاملاها من الصبح اعمليها بالليل، شكلها بالليل. انا هسيبها تخمر معاكم كده ولما تخمر هرجع اوريها لكم.